داخل مكتبة مصر العامة على ضفاف النيل. احتفل الكاتب الكبير والفنان التشكيلي حسين نوح بتوقيع كتابه الجديد نون وشفير ونفير بحضور عدد من الفنانين والشخصيات العامة. يا ترى ايه اللي حصل في الاحتفالية؟ تعالوا مع بعض نتابع ونشوف. ويسعدني أن يكون معايا الأديب والكاتب الكبير وأيضا الفنان التشكيلي، الحقيقة كوكتيل من قدرات الفنية والأدبية العظيمة، الأستاذ حسين نوح. بقول لحضرتك مليون مبروك على كتابك الجديد. أهلا بيك ونورتوني، وأنا يعني من عشاق العراق. ربنا يخليك. عشان تبقى عارف يعني بلد جميلة، واكتشفت إنها يعني من أكبر البلاد اللي فيها كوادر فنية وثقافية في المنطقة العربية. صحيح، مصر والعراق يعني أعظم حضارتين في المنطقة كلها. ده حقيقي، مش عايز أقول في العالم كله، يعني مش عايز أبالغ، بس هو فعلا في العالم كله. أنا ده وأي مثقف مصري يعرف كده. صحيح صحيح. خلينا، كان عندكم شارع الرشيد تقريبا. أيوة. واحنا عندنا خان بتاع ده سور الأزبكية. صحيح. على سبيل المثال، ده غير صحيح. بقى الشغل شارع المتنبي ده متخصص في الكتب، يعني بالزبط. كله يعني لبيع الكتب. انا استمتعت ورحت عملت محاضرات وعملت زيارات. هنتكلم عن ده، بس في الاول ندي الساده المشاهدين فكره عن كتاب حضرتك الجديد، اسمه ونبذه كده عنه بعد اذنك. كتاب نوم وشخير ونفير هو حاله استنفار مني لما يحدث يعني على المستوى العالمي. لقيت حاجه مزعجه جدا، وانا متابع للشأن الاقليمي والعالمي بشكل مرعب. وبعدين كانت داخله موضوع غزه، فحش واداء غير انساني وبربريه غير عاديه. 70,000 قتيل، خدج، قتلى. قعدت اكتب مقالات واقول الاخر قلت لا، انا هكتب كتاب. ليه؟ كل شويه بيجي في ودني صوت شخير الناس انها نايمه. اصحوا بقى وفوقوا. ده المقصود بالشخير، اللي هو الصوت اللي بيطلع اثناء النوم طبعا. بالظبط. الكتاب كام فصل يا فندم؟ هو حوالي حاجه 20 فصل. زي ما قلت في البدايه، حضرتك زرت العراق واستمتعت بكل الاجواء الجميله اللي موجوده هناك طبعا، وبالحضاره العظيمه. ممتعة. زرتها مره واحده ولا اكتر من مره؟ مرتين. نقدر نقول سنه كام ولا 2004 تقريبا. مرتين في 2004؟ لا، او قبلها بره. جميل. اخر مره يعني الدول العربيه معظمها كنت بقدم ندوات وثقافه وكده. جميل. انطباعاتك عن العراق؟ شعب يعني يمتلك كل مقومات الحضاره، وهو صاحب حضاره. ده اختصار. اكيد. اكيد. ان شاء الله يعني تشارك بقى في الدوره الجديده من معرض بغداد الدولي للكتاب بكتاب حضرتك المهم. يا ريت تسعى من دلوقتي عشان تنور العراق، ويعني القارئ العراقي يستمتع بكتاب حضرتك. شكرا للشرقيه، قناه بتشتغل على التنوير والوعي والثقافه. وشكرا لك جدا لاسئلتك الواعيه، وميرسي على انك نورت. النجم المتألق دائما محمد رياض، طبعا بقول لك منور حفل توقيع كتاب يعني صديقك الجميل حسين نوح الكاتب الكبير وكتابه الجديد. طبعا سعيد جدا بصدور الكتاب ده. الفنان الكبير استاذ حسين نوح هو فنان متعدد المواهب الحقيقه. هو كاتب وروائي وفنان تشكيلي ومنتج ايضا، ومنتج ومحب للفنون بشكل عام، ومتذوق كمان للفنون. صحيح. يعني انا اتعرفت على الاستاذ حسين نوح من خلال المسرح، لما كنت بعمل مسرحيه وهو جه يتفرج عليها. فهو مهتم قوي كمان بجميع الفنون. طبعا احنا النهارده جايين للاحتفاء بصدور الكتاب بتاعه، الروايه بتاعته. فطبعا يعني سعداء وبسعيد جدا ان انا اكون في تظاهره ثقافيه مهمه جدا زي دي. يعني كنت حريص الحقيقه ان انا اكون موجود، يعني احد الموجودين. طبعا هو
يعني اصدقائه وجمهوره كبير جدا، وانا احد جمهوره يعني. خلينا أبارك لك على رئاسة الدورة الرابعة من المهرجان القومي للمسرح المصري للعام الرابع على التوالي. كنت أعلنت السنة اللي فاتت أو الدورة اللي فاتت يعني اعتذارك، لكن يعني استجبت لمطالب وزير الثقافة ولمطالبنا كلنا باستمرارك، فبقول لك ألف مليون مبروك وهتنور الدورة الرابعة. الله يبارك فيك، شكرا. وطبعا شكرا معالي وزير الثقافه الدكتور احمد عنو على الثقه الغاليه دي. ان شاء الله يا رب السنه دي يوفقنا ونقدر نعمل حاجه كويسه للمهرجان بتاع البلد ده. مهرجان الدوله المصريه للمسرح، فاتمنى يا رب ان شاء الله نقدر نعمل حاجه كويسه ونكون قد المسؤوليه يعني. بإذن الله. عندك حاجة جديدة إن شاء الله الفترة اللي جاية بتصور حاجة؟ لا ما بصورش حاجه السنه دي اجازه. ان شاء الله. يعني نشوفك قريب في عمل فني جديد وتمتعنا زي كل اعمالك الجميله. متشكر جدا. ربنا يخليك، شكرا. الكاتب والمنتج الكبير دكتور مدحت العدل، بقول لحضرتك منور الدنيا كلها يا فندم. اهلا وسهلا، منوره بيك يا احمد. ربنا يخليك. النهارده حريص انك تحضر طبعا حفل توقيع كتاب صديق العمر الجميل حسين نوح. طبعا مش بس كده، ده حضرتك كتبت المقدمه للكتاب. طبعا كتبته، لان الحقيقه انا اكتشفت ان احنا جيل واحد حاسين بلحظات من لحظات الخطر على هويه وطن وهويه شخصيات وطن. احنا حاسين ان في محاولات لتفكيكه، محاولات لتضييع هويته. فانا كتبت، عملت ام كلثوم وهو عمل الكتاب ده، والاستاذ الدكتور خالد منتصر كتب زمن سعاد في نفس التوقيت، كانما عندنا كلنا نفس الهاجس ونفس القلق ونفس التوتر. فكلنا كتبنا، وكان لازم انا اكتب له وهو يجي لي مسرحيتي. كلنا لازم نبقى في نفس الاتجاه. اكيد. يعني تكاتف القوة الناعمة المصرية على جميع المستويات، الكتابة والسينما والغنى وجميع أفرع الإبداع المصري، يعني شايف إنها ضرورة ملحة في الوقت الحالي، مش كده؟ طبعا ضروره ملحه، وهي جايه من غير ترتيب. احنا ما قلناش لبعض، كل واحد فينا بيشتغل في مشروعه الخاص من غير ما نكلم بعض. هو دايما المبدع بيحس بالخطر. طبعا، ودي حقيقه، احنا كلنا حاسين بهذا الخطر. لكن مصر محميه، ما تقلقش يعني. صحيح. يعني انا لازم نقول ده ونكتبه ونعمله، بس احنا عن يقين لو احنا ما عملناش غيرنا هيعمل. فما تقلقش، مصر دي مصر دي طه حسين، ومصر دي ام كلثوم، ومصر العربيه، ومصر المسيري هي دي مصر. فهي باقيه بس شغلانتنا ان احنا بس ندق ناقوس الخطر زي ما عمل الكتاب ده. جديد حضرتك ايه الفترة اللي جاية ان شاء الله؟ في اعمال في رمضان ان شاء الله؟ لا رمضان لا، لكن انا ان شاء الله هكمل مسيرتي في الميوزيكال. انا عملت كوكو شانيل، شارلي شابلن، ام كلثوم، وان شاء الله هكمل في هذا في رمز اخر من رموز المصريه. نقدر نعرف هو مين؟ لا. شكرا يا فندم. شكرا جزيلا. وعلى رأس الحضور النهارده الباحث في التراث الأستاذ محمد فخري. طبعا بقول لك منور الدنيا كلها. ربنا يخليك يا أستاذ محمد. احنا دايما بنتلاقى في الأحداث الثقافية الهامة في مصر، سواء تكريم فنانين أو حدث ثقافي يعتبر مهم جدا في الوقت الحالي. أكيد. يعني أنت مهتم بشكل خاص بالتراث المصري، ودايما كده بتنقب في التراث وبتطلع زي ما بنقول ايه الدرر. فالنهارده كتاب الفنان والكاتب الكبير حسين نوح بيتكلم عن الحفاظ على الهوية والتراث أيضا، فبالتأكيد بتتلاقوا في النقطة دي. احنا ماشيين في ضرب واحد اللي هي التنوير. وبعدين حضرتك كلمة تنوير فيها حاجات كتيرة جدا. بنحافظ على تراثنا، بنحافظ على أدبياتنا، بنحافظ على أخلاقياتنا اللي هو بيهتم بيها. الكتاب ده رحلة كبيرة جدا من الخبرات الثقافية والأدبية أو نبض الشارع المصري من الحياة البسيطة بتاعت المواطن المصري إلى الحياة الأرستقراطية، لأنه هو عاش في الحياتين، عاش في القرية وعاش في الوسط اللي هو الأرستقراطي. الأستاذ محمد فخري الباحث في التراث، دايما بسعد بكل لقائي معاك. وأنا في حاجة عايز أقول لك عليها. أنا برحب بيك في جروب الصفوة، وبرحب بالأديب الكبير اللي هو نجم نجوم الصفوة، وانت حضرتك نجم الاعلام في الوطن العربي. ومش اول لقاء مع حضرتك ان انا اشجعك ان انت من سكسفول، من نجاح لنجاح ان شاء الله. ربنا يخليك. متشكر جدا ليك يا استاذ محمد. تسلم لي يا فندم.